بسم الله الرحمن الرحيم. قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين أمناء دعوته وقادة ألويته، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، قبل أن أبدأ الموضوع المقرر بتعليق سريع على الآيات الكريمة التي قرأت في الصلاة: فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ماذا تعني هذه الآية؟ لا خوف عليهم في المستقبل ولا هم يحزنون على الماضي. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وهذه الآية تتكرر كثيراً، فإذا قال الله عز وجل يخاطب المؤمنين أنكم إذا اتبعتم هداي لا خوف عليكم، لا تقلقوا على المستقبل، أنتم في جنة في الدنيا، ولمن خاف مقام ربه جنتان. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون على الماضي. الآية الثانية: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. اجمع الآيتين: الذي يتبع هدى الله عز وجل لا يضل عقله ولا تشقى نفسه ولا يندم على ما فات ولا يخشى مما هو آت. ماذا بقي من سعادة الدنيا والآخرة؟ لا يضل عقله ولا تشقى نفسه ولا يندم على ما فات ولا يخشى مما هو آت. أخواننا الكرام، موضوع اليوم: أحياناً القرآن الكريم يقدم وصفاً دقيقاً للمؤمن أو وصف للكافر. نقول هذه الأوصاف تعد نماذج بشرية ثابتة. الكافر هذه أخلاقه، والمؤمن هذه أخلاقه، والمنافق هذه أخلاقه. هذا يتبدى واضحاً في أوائل سورة البقرة: وصف المؤمنين، وصف الكفار، وصف المنافقين. الآن الآيات تتعلق بنموذج قوم. هذا القوم يمثل الأقوام الكافرة. كنت مرة في أمريكا، فلما عدت إلى بلدي سألني أحدهم: أين كنت؟ قلت له: كنت في عاد الثانية، وأنه أهلك عاداً الأولى، أنا في ثانية. فمن هي عاد؟ قال تعالى: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. لم يخلق مثلها في البلاد، يعني تفوق في شتى المجالات: في الصناعة والزراعة والبناء والحرب. في الصناعة والزراعة والبناء والحرب. هلأ الآية الأولى: أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. الناحية العسكرية: وإذا بطشتم بطشتم جبارين. الناحية العلمية: وكانوا مستبصرين. ومع التفوق في البناء والعمران وفي الصناعة وفي الناحية العسكرية كانت هناك الغطرسة، وقالوا: من أشد منا قوة
أيام الإنسان الله بيوفقه، بس غير المؤمن إذا تفوق بيتغطرس، بيستعلي على الناس. وقالوا من أشد منا قوة، هي غطرسة. النقطة الدقيقة جدا: ما أهلك الله قوما إلا ذكرهم أنه أهلك من هو أشد منهم قوة. ما أهلك الله قوما إلا ذكرهم أنه أهلك من هو أشد منهم قوة، إلا عادا حينما أهلكها قال أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. معنى ذلك أنه ما كان فوق عاد إلا الله. أيام تجد في عصر معين دولة كبيرة جدا، قوية جدا، مهيمنة، متغطرسة، لها أذرع في أي مكان، قرارها هو النافذ، الذي تقبله يكون، لا تقبله لا يكون، وقد تتحرك من وراء حجاب. أما تلاقي اضطراب ببلد هي السبب، زوال نظام هي السبب. هي عاد الثانية، في عنا عاد الأولى وعاد الثانية. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. كيف أهلك الله؟ بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. وسبحان الله، هذه البلاد القوية جدا مبتلات بالأعاصير. إعصار واحد خسارته 30 مليار دولار بساعات، 30 مليار. أبنية وإنجازات ومقاصف وسواحل رائعة ومعامل وصناعة وزراعة وتفوق وغطرسة. إعصار واحد 30 مليار دولار كلف. مرة انقطعت الكهرباء عن مدينة في أمريكا 24 ساعة، تمت خلالها 200,000 سرقة. فلذلك الاستقامة هناك استقامة إلكترونية. تلاقي مول كبير فيه مليارات البضائع، تدفع ثمن البضاعة وتطلع. لو ما دفعت يصدر صوت. أنت حينما تدفع ثمن بضاعة توضع على البضاعة التي اشتريتها ودفعت ثمنها لصاقة. هذه اللصاقة تمنع خروج صوت كبير عندما تخرج. إن لم تدفع ثمنها، يا ترى من هو الأمين؟ ما عاد في أمين. أيام إنسان بيكون أمين إذا كان في عليه مبلغ وأداه وما في مستمسك عليه إطلاقا. يقول لك أنا أديت السند، خير إن شاء الله سند هذا، إذا ما أديته في محاكمة وفي مصادرة أموال، فإذا أديته ما لك فضل. أما أن تؤدي مال صاحب هذا المال لا يملك عليك مستمسك إطلاقا. لذلك طغوا في البلاد. دائما في واحد أعجبتني كلمته، طغوا وأفسدوا. البنتاغون يقصد وهوليوود تفسد. البنتاغون وهوليوود، هوليوود للإفساد والبنتاغون للقصف. لذلك طغوا في البلاد. ما قال طغوا في بلدهم، في البلاد. أيام آثار الفساد بكل مكان، فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. الذي يلفت النظر أن الله قال وأنه أهلك عادا الأولى. تماماً
كما لو قدمت لإنسان مبلغا من المال له عليك وقلت له هذه الدفعة الأولى. كلمة هذه الدفعة الأولى ماذا تعني؟ أن هناك دفعة ثانية. فحينما قال الله عز وجل وأنه أهلك عاداً الأولى، يعني الشيء المنطقي يستنبط من هذه الكلمة أن هناك عاد ثانية. لذلك حينما قال الله عز وجل اقرأ باسم ربك الذي خلق، قال العلماء هناك قراءة بحث وإيمان. قراءة بحث وإيمان، اقرأ باسم ربك الذي خلق، يعني تعلم. اقرأ كلمة أمر مطلق التعلم. الله أودع بالإنسان قوة إدراكية، ما دام الإنسان يتمتع بقوة إدراكية يجب أن يطلب العلم، لأنه يتميز على بقية المخلوقات بالقوة الإدراكية. الجماد شيء يشغل حيز له أبعاد ثلاثة، هذا الجماد. النبات شيء مادي يشغل حيز في الفراغ وله أبعاد ثلاثة لكنه ينمو. تميز النبات على الجماد بالنمو. الحيوان شيء له أبعاد ثلاثة ويشغل حيز في الفراغ وينمو كالنبات لكنه يمشي يتحرك. أضيف لخصائص النبات الحركة. طيب الإنسان شيء مادي يشغل حيز في الفراغ وله أبعاد ثلاثة وينمو كالنبات ويتحرك كبقية المخلوقات لكنه يفكر. فإذا عطل الإنسان فكره، إذا لم يطلب العلم، إذا لم يبحث عن الحقيقة، هبط عن مستوى إنسانيته إلى مستوى لا يليق به. فلأنك إنسان أودعت فيك قوة إدراكية، هذه القوة الإدراكية تقتضي طلب العلم. وكل إنسان حينما يطلب العلم، يعني حينما تأتي لهذا المسجد وتستمع إلى 10 دقائق، معنى أنت استخدمت هذه الخاصة التي تميزت بها وهي القوة الإدراكية. فالإنسان أحياناً يدرس، يتعلم، يملك اختصاص نادر، يقول لك فيزياء نووية إلى آخره، لكن إذا غابت عنه معرفة الله لا يعد عاقلاً، يعد ذكياً وليس بعاقل. لذلك قالوا ما كل ذكي بعاقل. من هو العاقل؟ الذي عرف سر وجوده وغاية وجوده، عرف لماذا خلقه الله، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عرف أن هذه الدنيا دار التواء لا دار استواء، ومنزل ترح لا منزل فرح. فمن عرفها لم يفرح لرخاء ولم يحزن لشقاء. قد جعلها الله دار بلوى وجعل الآخرة دار عقبة، فجعل بلاء الدنيا لعطاء الآخرة سببا وجعل عطاء الآخرة من بلوى الدنيا عوضا، فيأخذ ليعطي ويبتلي ليجزي. يعني أنا بتمنى مع المشاغل والأعمال والتجارة والوظيفة ومتابعة الأخبار، هذا النشاط الثقافي لكل إنسان، أن يتوج هذا النشاط الثقافي بمعرفة الله عز وجل. من أنا؟ هل تعلم من أنت؟ أنت المخلوق الأول عند الله. هل تعلم لماذا جاء الله بك إلى الدنيا؟ من أجل أن تعبده، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هل تعلم بماذا يتفاوت بنو البشر؟ إن أكرمكم عند الله أتقاكم. هي حقائق كبرى يجب أن تعرفها، إنك إن عرفتها جاءت الحركة صحيحة. فلذلك إخواننا الكرام، عاد تعد نموذجاً للأمم الطاغية. نموذج، هذا النموذج متكرر. أولاً تفوق في شتى المجالات،
هيمنة على البلاد كلها، تفوق صناعي، تفوق عمراني، تفوق علمي، وكانوا مستبصرين. ومع كل ذلك في غطرسة وعجرفة، وقالوا من أشد منا قوة. مرة سمعت تصريح لرئيس أمريكي قال نحن علاقتنا مع الدول الأخرى ليست علاقة حوار، علاقة أمر. اللي عنده موظف ما بيحاوره، افعل أو لا تفعل، تعطيه أمر. قال نحن علاقتنا مع الأمم علاقة أمر لا علاقة حوار أبداً. فالأمة المتغطرسة الله عز وجل جعلها نموذج لغطرسة الأمم. فلذلك أنا أقول هم يملكون القنبلة الذرية، نحن ماذا نملك؟ أنا أقول أما نحن فنملك قنبلة الذرية. كل ما بشوف أب معه ابنه بقول له لم يبقى في أيدي المسلمين من ورقة رابحة إلا أبنائه. هذا ابنك، علمه، عرفه بدينه، عرفه بأمته، بقرآنه. هذا الحل الوحيد. أما نترك الابن على الثقافة اليومية، الثقافة اليومية بعيدة عن الدين كلياً. يعني حدثني أخ، يعني في لعب صغيرة جداً يسموها باربي. هذه اللعبة كلما خلعت قطعة من ثيابها ارتقت درجة إلى أن تصبح عارية. طفل صغير جداً جداً جداً، أقسم لي بالله واحد درس أفلام الكرتون دراسة علمية، كانت موضوع دراسته يعني ماجستير. أفلام الكرتون مع التدقيق الدقيق ملخصة إلحاد وإباحية. العالم الآن يتجه نحو إنكار الذات الإلهية والإباحية، افعل ما بدا لك. وهذا الغرب أي شيء يخطر في بالك لك أن تفعله هناك، يعني حتى أشياء العقل لا يصدقها. يعني نحن نصنف بلاد نامية، أقسم لكم بالله هناك آلاف الخصائص الإيجابية لنا، آلاف. يعني أحد هذه الخصائص التماسك الأسري. واحد بأمريكا شاب أراد الزواج، فخطب فتاة قريبة منه، فسأل والده لا يا بني اوعى إنها أختك وأمك لا تدري. فكان أبوه يزيد نساءه، يبدو زنى بأمها، قال له إنها أختك وأمك لا تدري. فلما رأى أعجبته فتاة أخرى أجابه أيضا هذا الجواب، أيضا يا بني إنها أختك وأمك لا تدري. فلما أحب الثالثة قال له كمان أختك بي، فضجر وقال لأمه هكذا، قالت له خذ أيا شئت فأنت لست ابنه وهو لا يدري. هذا المجتمع الغربي. فيا أيها الإخوة، نحن في عنا إيجابيات في بلادنا، بتمنى الواحد حتى يتوازن لا ينسى هذه الإيجابيات. عندنا الابن ابن والبنت بنت، والعلاقات الزوجية مقدسة. يعني سألت هيك مرة كنت بأمريكا، شو هذا الشارع، شارع طويل، كم بيت فيه خيانة زوجية؟ أنا أسأل إنسان خبير اجتماعياً وأجابني إجابة علمية، قال لي 70% تقريباً. إذا في 100 بيت 70% من هذه البيوت فيها خيانة زوجية. بيجي ببالي بلادنا الشرق الأوسط، يعني ما بتلاقي بالمية واحد. قد يكون ما في التزام كامل بالدين، بس في مجموعة قيم ثابتة. فاشكروا الله عز وجل على بلادنا وعلى قيمنا وعلى تخلفنا. يعني بيقول التخلف أحد أسباب الانضباط، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين أمناء دعوته وقادة ألويته، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.